سلام سلام حباباتي، نقول بسم الله بديت وعلى النبي صليت، اللهم صل على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. يومية اطباق جميله. ان شاء الله راح نديرو فطورنا ان شاء الله باذن الله. راح ندير خرشف، قطعت البصل هكايا، قطعت، ما حبيتش نرحيه. واش نديرو؟ عندي فلفل كحل والملح وشوية قرفه، ويلا بينا. بالنسبة للخضر عندي الزروديه la carotte قطعتها هكايا des rondelles، la pomme de terre قطعتها هكايا، ونديرهم هكايا مع بعض ونخلوهم يطيبوا. كيما راكم تشوفوا غلينا، نقيت الخرشف تاعي، غليته مع الحميصه باش تعطينا من هذيك الحميصه تاعو. voilà نفرغوه كيما تشوفوا هكايا، نفرغ كلش باش بعد يجيني هايل ان شاء الله. زدنا قطعنا زوج حبات طوماطيش، نحطهم بهذه الطريقة ونزيدو له شوية ماء ونخلوه يطيب. voilà ما درتش طوماطيش، درت غير طوماطيش تاع الحبة هكايا، نخلوه يطيب. هذيك الطريقة تاع الخرشف تاعي كيفاش درتو بيض صون بلا لحم، غير بالبطاطا والاخر حنا كنديروه. bon شهيتكم بالصحة والهنا، دائما مع يوميات واطباق جميلة. ان شاء الله دائما حاجة خفيفة وظريفه. تهلاو في روحكم، صحة عشاكم، صحة فطوركم، وتلاقوا دائما حاجة خفيفة وظريفه. سلام.